ها شعلت ها. صوت ما مورتل. ها؟ وادع عليك شفا جزاك الله خير. احنا على الاقل كذا واش ينقذ الروح. ينقذ الارواح وينقص بزاف الامور les agressions. بارك الله حافظ على سلامة المستعملين. 9 ملاير. 9 ملاير. 9 ملاير centimes سيد الوالي. لك لا واش تاع 10 كيلو حتى الحدود تاع تيبازا. حتى الحدود تاع تيبازا. الدار هذاك ان شاء الله مسيو قبل رمضان ان شاء الله نفتحوه. نديرو ال tapis ونكملوا نفتحوا ان شاء الله باذن الله. y compris ان شاء الله هذاك l'éclairage. L'éclairage تاعو. Au niveau de l'ouvrage. هذو كاع مشاريع كانوا راكدين مجامدين. Déjà هنا avec l'éclairage, ça va sécuriser. Ah oui. Homologué, c'est 1000 watts ولا 1000 watts. النشاط الثاني ايضا هو l'installation des caméras de surveillance. نمشي بها. ماشي ضرب السخون والاخر. قبل درنا prototype وشوفوا كيفاش يخرج. هما كي قال في هذا البولفار كاين يوتيليزيو هذا ال prototype وكامل ما يكونش alterné ولا يكون واحد de même nature. Donc نفاليديو درنا les motifs في كل بولفار نفاليديو ونشوفوا. قال قلنا هذا في هذا البولفار يكونوا كاع كيف كيف، هذا في هذا البولفار يكونوا كاع كيف كيف باش ما تكون يكون homogène. هذا اللي نستعملوه في تزيين ال ouvrage تاعنا. D'accord. هذا هو الموضوع. الان بلاد بلاد نفس العملية رانا درجناها في الصيانة مع البلديات اللي عندهم des chaînes قال قدر هذه كامل يتنحى الصوديوم ويولي بها 180. اذا هذو هما الاجهزة الضوئية المعدات اللي راح نستعملوها. كل صنع وطني، انتاج وطني. والمتمثله فيما يلي. هذا المشروع الاول يتمثل سيد الوالي في la réhabilitation، اعاده الاعتبار الاناره لشبكه الاناره العمومية. هذا يهضر يتكلم beaucoup plus على المحاور الرئيسية. انا 50. في جوالي يجوا في الزجر تاع فيكيس كيما راه في ساحة الحرية. يعني لازم نديرو لازم نعرفوا كان des points bien ciblés pour bien ciblés parce que ما يكونش كاع هكذاك شفتو فوق ال pont هكذاك ما n'ont pas donné. D'accord سيد الوالي. On va voir la possibilité ونحطهم nous avons 50 unités. دخل تاع الطريق الولائي اللي هو on va faire دوكا le coup d'envoi تاع on a préparé تاع الطريق هذا الولائي اللي هو فرانس فانون pratiquement جميع المداخل السيد الوالي تاع ولاية تاع la ولاية il est prévu سيد الوالي. تاع la base prévue، tout est prévu سيد الوالي. كاع les pénétrantes تاع la ولاية كاع نعاودو لهم.